عقلتي على الطوموبيل ديال الحلقه الفايته؟ تخيل دابا انها غادا فواحد لوتوروت نيشان، والمركز ديال هاد لوتوروت هو مدينه تيفلت فين ساكن انا، يعني الصفر كاين في تيفلت. وإلا مشات هاد الطوموبيل من جهه اليمين يعني جهه خميسات مكناس فاس فراها غادا في الاتجاه الموجب، وإلا مشات من جهه اليسار يعني جهه سالا الرباط كازا فراها غادا في الاتجاه السالب. فكركم هادشي في شي حاجه؟ الا جاك في بالك الخط الحقيقي لا ليني غيال فانت راك حاضر ناظر، الا ما جاك في بالك والو ما ديرش في بالك، ها انت غتكمل الحلقه وغتفهم كل شيء ان شاء الله تعالى. المهم الطوموبيله ديالنا قلعت من خميسات اللي بعيده ب 25 كيلومتر على تيفلت ومشات نيشان حتى لمكناس اللي بعيده ب 86 كيلومتر على تيفلت، وقلنا تيفلت هي الزيرو ديالنا يعني المركز ديال هذا الخط. هذا تعني ان الطوموبيله قطعت واحد المسافه اون ديستونس ديال 61 كيلومتر. الى الطوموبيله قلعت من خميسات ومشات للعرجات اللي كاينه على مسافه 36 كيلومتر على اليسار ديال تيفلت، فهذا كذلك تعني ان الطوموبيله قطعت مسافه 61 كيلومتر. ولكن بشحال تغير الموضع ديال الطوموبيله في كلتا الحالتين؟ واللي ما عرف شنو هو الموضع هو البوزيسيون ديال الطوموبيل بشحال تبدل، يعني فين كانت وفين ولات. اجي نشوفوا. في الحاله الاولى قلعت الطوموبيله من خميسات الى مكناس، هنايا غنشوف الموضع ديال الخميسات بالنسبه لمكناس، بشحال الخميسات بعيده على تيفلت زائد في اي اتجاه كاينه بالنسبه لتيفلت، وغنشوف بشحال مكناس بعيده على تيفلت وفي اي اتجاه كاينه بالنسبه لتيفلت، وغنقصهم من بعضياتهم، يعني 86 في الاتجاه الموجب ناقص 25 في الاتجاه الموجب غتعطينا 61، يعني ان السياره تحركت ب 61 كيلومتر في الاتجاه الموجب اللي هو الاتجاه اليمين. مزيان. دابا غندير نفس الحاجه في الحاله الثانيه فين مشات الطوموبيله من خميسات للعرجات. الموضع ديال الخميسات حنا عارفين فين كاين 25 كيلومتر في الاتجاه الموجب بالنسبه لتيفلت، والموضع ديال العرجات كاين على مسافه 36 كيلومتر من تيفلت ولكن في الاتجاه السالب، وهذا يعني ناقص 36 وماشي 36. نقصوهم من بعضياتهم غتعطيني ناقص 36 ناقص زائد 25 واللي هي تتساوي ناقص 61، وهذا يعني ان السياره تحركت ب 61 كيلومتر ولكن في الاتجاه السالب. وهنايا غنعرفك على واحد المصطلح جديد وزوين سميتو الازاحه او الديبلاسمون. الازاحه او الديبلاسمون تتساوي الموضع النهائي لا بوزيسيون فينال ناقص الموضع البدئي لا بوزيسيون انيسيال، يعني المحطه الاخيره لايش وصلت الطوموبيل ناقص المحطه الاولى مناش انطلقت. وبما ان الموضع النهائي يقدر يكون في الاتجاه السالب ديال الموضع البدئي فالازاحه تقدر تكون سالبه وماشي غير موجبه فقط، وهذا الشيء علاش هي متجهه ان فيكتور. وهنايا الا فكرتي غير شويه غتعرف راسك شنو الفرق ما بين الازاحه والمسافه، لو ديبلاسمون اي لا ديستونس. الازاحه كيف ما قلنا تقدر تكون سالبه بينما المسافه ما يمكنش ليها تكون سالبه، دائما موجبه، بمعنى انه الازاحه تدل على الاتجاه لا ديريكسيون بينما المسافه تدل على المقدار لا مانيتود. مازال ما وضحش لك الفرق؟ انا اعطيك واحد الفرق اخر ما بين المسافه والازاحه وهذا جهدي عليك. الازاحه او الديبلاسمون تهمها غير منين قلعت الطوموبيل وفين وصلات، يعني الموضع النهائي والموضع البدئي، اما فين مشات الطوموبيل بيناتهم ما تيهمش. ها انت شوف، اذا الطوموبيله قلعت من تيفلت ومشات لمكناس ومن بعد رجعت للخميسات فالازاحه غتكون فقط هي من تيفلت للخميسات واللي هي 25، ولكن المسافه لا ديستونس تهمها فين مشات الطوموبيله ما بين الموضع النهائي والبدئي، يعني المسافه الاجماليه هي المسافه ما بين تيفلت ومكناس زائد المسافه ما بين مكناس وخميسات. مثال اخر هو الا قلعت الطوموبيله من تيفلت للرباط ومن بعد رجعت لتيفلت فالازاحه او الديبلاسمون في الحقيقه في هذه الحاله هي زيرو، يعني الموضع ديال الطوموبيل ما تحركش من بلاصتو، ولكن المسافه لا ديستونس غتكون هي مجموع المسافات المقطوعه، يعني من تيفلت للرباط زائد من الرباط لتيفلت واللي هي 120 كيلومتر. اما الا كانت الطوموبيله غادا في اتجاه واحد بلا ما تقلب للاتجاه الاخر، يعني ما ضربتش الدوره ورجعات، بمعنى اما غادا في الاتجاه اللي على اليمين بلا ما تقلب على اليسار او غادا في الاتجاه ديال اليسار بلا ما تقلب على اليمين، فهنايا تتكون عندي حاله خاصه وهي ان المسافه تتساوي القيمه المطلقه ديال الازاحه لا ديستونس ايت ايغال لا فالور ابسولو دو ديبلاسمون. في الحلقة الفايتة شفنا أن السرعة المتوسطة تتساوي المسافة المقطوعة على الزمن اللي تتطلب باش تقطع ديك المسافة، يعني لا فيتيس مويان تيغال لا ديستونس سور لو طون. دابا إلا عوضتي المسافة لا ديستونس بالإزاحة لو ديبلاسمون غنخرجوا فيما يسمى السرعة المتجهة لو فيكتور فيتيس أو الاسم الشهير بالإنجليزية الفيلوسيتي. علاش هاد السرعة سميناها متجهة؟ لحقاش ببساطة هي متجهة. وعلاش هي متجهة؟ لحقاش راحنا خدامين بالإزاحة هاد المرة لو ديبلاسمون وماشي غير بالمسافة لا ديستونس، وبالتالي فالسرعه المتجهه لو فيكتور فيتيس حتى هي تقدر تكون موجبه وتقدر تكون سالبه، لحقاش تهمنا السرعه ولكن في الاتجاه اللي غادا فيه الطوموبيل.
خلاصة الا كانت السرعه المتجهه ديال الطوموبيل سالبه، فهذا تعني ان الطوموبيله مشات بواحد السرعه ولكن في الاتجاه المعاكس ديال الاتجاه اللي حددناه انه موجب، يعني ان الموضع النهائي ديال الطوموبيل كان اصغر من الموضع البدئي. والا كانت السرعه المتجهه تتساوي زيرو، فهذا يعني ان الموضع النهائي ديال الطوموبيل كان هو الموضع البدئي ديالها، يا اما بقات بلاصتها وما تحركاتش او مشات ضربت الدويره ورجعت لبلاصتها، هذا لا يهم. ورد البال في هذه الحاله تقدر الطوموبيل تكون عندها واحد السرعه متوسطه كبيره بالرغم من ان السرعه المتجهه ديالها كتساوي زيرو. وفي الاخير كيف ما درنا مع المسافه والازاحه، الا الطوموبيله كانت غاده في اتجاه واحد بلا ما تقلب للاتجاه الاخر، فاذا السرعه المتجهه ديالها تتساوي القيمه المطلقه ديال السرعه المتوسطه. لا فيتيس موين تيغال لا فالور ابسولو دو فيكتور فيتيس. حتى لدابا كنا تنهضروا على الفرق ما بين المسافه والازاحه، لا ديستونس اي لو ديبلاسمون، يعني البسط ديال المعادله. نهضروا دابا على الزمن واللي هو المقام ديال المعادله. بغينا نعرفوا بشحال كانت غاده هذه الطوموبيل من تشدات لها هذه التصويره. عقلتوا على هذا الفيديو، نمشيو دوكا دوكا يعني دقه دقه. نعتبروا حتى هي اللحظه اللي تشدات فيها التصويره. مثلا الا واحد السباق بدا مع الجوج العشيه، فغنعتبر ديك الجوج العشيه هي اللحظه زيرو بالثواني، يعني لحظه بدايه السباق. والا هذه التصويره تخادت من بعد 3 دقائق ما السباق بدا، فهذا تعني ان التي تتساوي 180، يعني 180 ثانيه واللي هي 3 دقائق. المهم دابا باش نعرفوا شحال السرعه المتجهه ديال الطوموبيله في اللحظه تي، اي خصنا اولا نحسبوها خلال واحد الفتره زمنيه قصيره شويه، واللي تتبدا من التي ديالنا وتتسالي في واحد او، يعني ما بين تي و او كاينه واحد الفتره زمنيه قصيره تقدر تعتبرها بدايه 60 ثانيه. غنرمزوا لهذا المتوسط السرعه المتجهه اللي كاينه في الفتره ما بين تي و او بهاد في هذه، وغتبقى غادي وتتنقص ديك الفتره الزمنيه اللي ما بين تي و او. في الاول اعتبرناها كتساوي 60 ثانيه، ومن بعد غنقصها ل 30 ثانيه وال 15 ثانيه ول7 ثواني والثانيه وحده وانت غادي. هذا يعني انني تنحسب السرعه المتجهه خلال فترات زمنيه اقصر واقصر حول اللحظه تي. باش فكركم بهذا الشيء بالنهايه لا ليميت نقولها لكم بطريقه اسهل، منين تنقرب او من تي اكثر فاكثر، فهذا يعني انني تنقص الفتره الزمنيه اللي ما بين او و تي. ولكن علاش اصلا تنحاول نقص ديك الفتره الزمنيه اللي بيناتهم؟ تنقصها باش نخليها تولي قريبه بزاف للحظه تي، واللي هي اللحظه اللي تشدت فيها التصويره. وبما انني ما نقدرش نحسب متوسط السرعه المتجهه في لحظه من الزمن واحده، يعني ان انستون، ويمكن لي نحسبها في فتره زمنيه محدده ان انترفال، فانا تنستعمل هذا الاخير الانترفال كبدايه باش نحسب السرعه المتجهه، ونبدا نصغر فيه نصغر فيه نصغر فيه حتى تيولي تقريبا لحظه واحده ان انستون، يعني غير القوالب. وهذا استعمال واقعي لما يسمى النهايه لا ليميت. شفتي كيفاش لي ليميت كيعاونونا نتقلبوا على الواقع؟ وبالتالي نقدر نكتب السرعه المتجهه في لحظه تي لو فيكتور فيتيس انستونطاني او مومون تي تتساوي النهايه لا ليميت ديال في منين او تتقرب للتي على اليمين، لحقاش تنقربوا من الجهه الموجبه. ونقدروا نديروا نفس الحاجه بالنسبه لشي او الا كانت على اليسار ديال تي. وبالتالي الا عندي النهايه على اليمين واليسار نقدر ندمجهم باش تولي عندي نهايه واحده اللي هي هذه. الا ما عرفتيش شنو درت هنايا دخل تفرج في هذه الحلقه هذه. دابا اللي نعتبر ان هادشي اللي درناه هنايا بالنسبه للحظه واحده درناه لكاع اللحظات الاخرين. وايضا نفترضوا اننا عارفين الموضع بالضبط ديال الطوموبيل لاي لحظه من الزمن تعطات لينا، واللي هما هاد النقاط بالاصفار بحال هكا. الا اعتبرنا انه في لحظه ما تي كيف ما كانت هاد التي الطوموبيله غتكون في واحد الموضع معين، فداك الموضع غنرمز ليه باف لي تي، يعني اف لي تي كتساوي الموضع ديال الطوموبيل في اللحظه تي. وبما انه عندي ما لا نهايه اللحظات تي، فبلاص ما غندير نقاط بحال هادو اللي عندي غنرسم داله بحال هكا واللي هي اف، بمعنى اخر ان الداله اف اللي عطيتيها الزمن تعطيك الموضع. وهذا الشيء نقدروا نديروه مع واحد اللحظه او كذلك. الان نقدر نحسب بالضبط شحال متوسط السرعه المتجهه في، واللي هو تساوي الموضع ديال الطوموبيله في اللحظه او واللي هو اف لي او ناقص الموضع ديال الطوموبيله في اللحظه تي اللي هو اف لي تي. هذا الشيء مقسوم على او ناقص تي، الفتره الزمنيه اللي دوزاتها الطوموبيله باش تمشي من الموضع البدئي ديالها اف لي تي للموضع النهائي ديالها اف لي او. شنو درت هنايا؟ انا فقط درت الفرق ما بين الموضع النهائي والموضع البدئي واللي هو الازاحه او الديبلاسمون، وقسمته على الفرق ما بين اللحظه النهائيه واللحظه البدئيه واللي هو الزمن. وهذه تماما هي القاعده اللي خرجنا بها قبيلات نتاع السرعه المتجهه. هذا الفرق هو اللي تتلقاه في شي كتوبه سميتو شي مرات دلتا بحال هذا الشكل. ودابا وليتي تتعرف انك الا لقيتي دلتا مقسومه على دلتا فانت راك غير تدير الفرق شي حاجه وتتقسمها على الفرق شي حاجه اخرى. المهم نكملوا. انا دابا ما بغيتش يو تي يكون بيناتهم شي فرق كبير، بل بغيت نخلي يو تتقرب للتي بزاف بزاف حتى تولي تقريبا منطبقه عليها. وركز قلت لك تقريبا وماشي منطبقه عليها 100%، يعني ما خصش يو تساوي تي. شنو غندير؟ الله يرضي عليك، غندير النهايه لا ليميت، وغتولي السرعه المتجهه اللحظيه او السرعه المتجهه في اللحظه تي لو فيكتور فيتيس انستونطاني او مومون تي تيساوي النهايه لا ليميت ديال اف لي او ناقص اف لي تي على او ناقص تي منين او تتقرب لتي.
ودابا غيجيك واحد السؤال، علاش درت النهايه وما عوضتش نيشان يو بالتي؟ لحقاش ما يمكنش نحسب المتوسط ديال السرعه في لحظه زمنيه واحده تي. الا مشيت درت هكا غتعطيني 0 على 0 واللي مازال ما لقاوش لها حل في الرياضيات، وبالتالي تنضطر نخدم القوالب، تنحسب المتوسط في فتره من الزمن اللي قصيره شويه واللي هي هاد الفتره اللي ما بين يو تي، ومن بعد تنبدا نصغر ديك الفتره الزمنيه بزاف بزاف حتى تتولي يو تقريبا منطابقه مع التي تقريبا. وهاد القضيه ديال تنقرب يو حتى تتولي تقريبا منطابقه مع التي هي اللي تنسميها النهايه لا ليميت. وبالتالي تنولي بحال الا راني حسبت المتوسط ديال السرعه في لحظه زمنيه واحده وتنسميها السرعه المتجهه اللحظيه لو فيكتور فيتيس انستونطاني. دابا اخر حاجه، هاد الفرق اللي هو يو ناقص تي نحطوه تيساوي اش، وبما ان يو قريبه بزاف من تي فالفرق اش غيكون حتى هو صغير بزاف. يعني مادام يو تتقرب للتي بزاف فاش حتى هي تتقرب من الزيرو. وإلا عوضنا هاد الشيء في النهايه اللي عندنا الفوق غتولي هي السرعه المتجهه في اللحظه تي لو فيكتور فيتيس انستونطاني او مومون تي تتساوي النهايه لا ليميت ديال اف لي تي زائد اش ناقص اف لي تي الكل على اش منين اش تتقرب للزيرو. ما كاين حتى شي فرق ما بين هاد الكتابه والكتابه اللي قبل، بجوجهم تيعنيو نفس الحاجه غير مكتوبين مختلفين وصافي. زائد هاد اش عندها نفس المعنى ديال الدلتا د الزمان في هاد ليكزومبل اللي حنا واخدينه. منين وصلنا لهاد النقطة نبغي نقول لك انه الا حسبتي هادشي ولقيتي عنده حل فانت تقدر تقول ان الدالة اف اللي منين تعطيها الزمن تعطيك الموضع هي دالة تقبل الاشتقاق في اللحظة تي، وداك الحل اللي غيخرج ليك غيكون هو القيمة ديال السرعة المتجهة في اللحظة تي. السرعة المتجهة في اللحظة تي رمزنا لها هنايا بفي ديال تي، ولكن تقدر ترمز لها كذلك باف بريم ديال تي واللي تيتمثل بداك الخط الازرق اللي من قبيلته هو محطوط قدامك وما عرفتيش ديالاش. هذاك الخط الازرق تنسميوه خط المماس لا طونجونت، هو اللي غنهضر عليه في الحلقة الجاية ان شاء الله تعالى. هادشي اللي كاين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.